كمي تقنو بيتسب تيزينا دوبوب السودان عصرت شوعات زيقاتات إيرترا عقيتا دحر مصنح نابيت فردي كاسي سيوم مالخو تبللا كونتات زوم إيرتراويان زدهسس حابريتا حيزنا لكم مزينا لنا شانالنا سابسكرايب بمقوار بيتسب تقنو نعدم سب مزي ميغريشن دوبوب السودان تمالي سولوس أب كل تزتفلالي في تسامتاس عصرت شوعات إيرتراويان أب كيدي كمزاتو مع غنات زينا تاقر نسب سلطان اتهاجر بمتقاس صبصيبن ازي اكل نايتي نتا هاجر كم تحلالف منجدي زتقملو مرببات زي حغاوي سدتن زي حغاوي مسغار دق سباتن زغبرو اي حغاو تگبار كم زخونه دما غليصوم وانا دايركتور سيفل مزغب زيغنت باسبورتن ايميغريشنن اتهاجر ميجر جنرال إلياس كوستو اتم ولقسبات بزي قنوع ناي مغشا سند ناب سودان كسغرو كاب زفتنو وان كم زتعغتو حبيرو كابتي بعسرت تقمتي زغاطمه ناي مجمرا فصامه اب سميناوي دوباوي كتما ايول اب سميناوي زوبا بحر ال غازال حلفتي ايميغريشنن حنتي غوال انستيتي تركبوم 14 ايرتراويان اب قيدي كمزتو كوستا غليصو حجي نمرمرا اب وانا بيت صحفت ايميغريشن اب جوا الله زبله اتي حلافي بحقي ايميغريشن كسي كفيتنا الله مالنا مغنياتو بزي زخونه سدد كنكساقسو سلازرخبنا يوم إلو كاب كلاي غزي سب مزي نتوسخي سلسته ايرتراويان اب طقا بالوچ اب قيدي كمزتو وسيخو حبيرو كوستا نتي ماسرتي مسفيح زي حغاوي مسغار دق سب دبوب سودان اتحيزوالو اتوم سدتنياتات مبزحتي غزه بسودانن ليبيان ابيلوم كم زمصو زحبره كوستا قندي علامهم ماخل بحري سغيروم ناب اوروبان مسغار كم زخونه حبيرو كوستا اتي فصامه نمجمريا غزي ايكونن يلو بزحت ايرتراويان بدبو سودان ابيلوم ناب سودان زنقساقسو اسيرنا يومالنا እዚ ድማ ዘይ ሕጋዊ ምስጋር ደቂ ሰብዩ ምንቅስቃሶም ዝውድብ መርበባሎ ኢሉ ነዞም መርበባት ንምቅላዕ ምርመራታት ይካየድ ከም ዘሎ ድማ ሓቢሩ እቲ በዓል ስልጣን መብዛሕትኦም እቶም ዝተኣሰሩ ካብ 17 ክሳብ 20 ዓመት ዝዕድሚኦም መናእሰያት ምዃኖም እቲ ጉጅለ ሓንቲ ትሕቲ ዕድመ ጓል ከም ዘጠቃለለን ኣቃሊዑ ኮሳ ንሓይልታት ጸጥታ ዶባት ንዝገብርዎ ዘለው ንጡፍ ሓለዋ ብምንኣድ ሕብረተሰብ እቲ ከባቢ ዘይተለመዱ ሓደስቲ ንጥፈታት እንተተዓዚቦም ክተሓባበሩን ኣተሓሳሲቡ ብተወሳኺ ኣብ ጁባ ዝርከቡ ኤምባሲታት ኤርትራ ሶማልያን ኢትዮጵያን ምስ ሰበ ስልጣን ደቡብ ሱዳን ብምትሕባር ነቲ ጉዳይ ፍታሕ ክዳዲሉ ጸዊዑ ቅድሚ ሕጂ ልዕሊ 30 ኤርትራውያን ተኣሲሮም ናብ ዓዶም ተጠሪዞም ከም ዝነበሩ ዝሓበረ ኮስታ ብዛዕባ እቶም ዝተኣሰሩ ሰባት ንምንቅስቃስ ዜጋታቶም ምእንቲ ክፈልጡ ናብ ኤምባሲ ኤርትራ ክንሕብር ኢና ኢሎም ኮስታ መንግስቲ ንጸጥታ ዶባት ዘለዎ ተወፋይነት ድሕሪ ምርግጋጽ ደቡብ ሱዳን ግቡእ ኣሰራርሓ ዝኽተሉ በጻሕቲ ብሓጎስ ከም ትቕበል ኣስሚሩሉ ናብ ደቡብ ሱዳን ዝመጹ ሰባት ኣይን ነጽግን ኢና ኢሉ ፓስፖርት ወይ ካልእ ቅኑዕ ሰነዳት ሒዝካ ግን ብሕጋዊ ኣግባብ ክትመጽእ ኣለካ ኢሉ ኣሎ ቀጻሊ ምዕባለ ተኸታቲልና ክንቀርበልኩም ኢና ቻናልና ሳብስክራይብ ብምግባር ቤተሰብ ክትኮኑ ንሕብር ሰላም